كيفاش كيخدم يوتيوب؟ هذا السؤال كيمثل حوايج مختلفه، الناس مختلفه. كاين منهم اللي كيسول هذا السؤال غير بدافع الفضول باش يفهم كيفاش كيخدم يوتيوب من ناحيه التقنيه والتكنولوجيا، وكاين منهم اللي كيبغي يعرف شنو هي الاساسات اللي كيقوم عليها يوتيوب باش يكون منصه ناجحه. وكاين كذلك الشباب اللي كيسعى باش يفهم كيفيه عمل يوتيوب ومنظومته الربحيه بدافع المشاركه في هذه المنظومه والاستفاده منها حتى هو. وهذه الفئه تحديدا هي اللي كنقدم لها هذا الفيديو. يمكن لك تعتبر هذا الفيديو بمثابة الدرس الأول للإجابة على السؤال كيفاش تربح من اليوتيوب. واللي بغى يعرف كيفاش كيخدم يوتيوب وعلاش كيمثل فرصة ربحية كبيرة يبقى معنا. يوتيوب هو ثاني أكبر موقع تواصل اجتماعي وكيجي من بعد فيسبوك. هو أكبر مكتبة فيديوهات على مستوى عالم الإنترنت. يوتيوب هو ثالث أكبر موقع على مستوى عالم الإنترنت من حيث الاستخدام وعدد الزوار اليومي، وكيجي من بعد فيسبوك وجوجل. خاصنا نعرفوا أن يوتيوب هو مملوك لجوجل. وفي الحقيقة يوتيوب من خلال طريقة العمل ديالو الذكية فتح مجالات وإمكانيات كبيرة للربح لأي شخص، وبطبيعة الحال اللي عنده الإمكانيات باش تأهله يضيف محتوى جذاب للمستخدمين اليوتيوب. وهذه الامكانيات راه ماشي شي حاجه كبيره. الا كاين انت وكاين انترنت وكاين عندك هاتف ذكي فيه كاميرا ولا بلاش، فهذه هي الامكانيات. واللي عليك ديرو باش تربح من يوتيوب هو تمتلك شي حاجه تستحق المشاهده وتقوم بالرفع ديالها على يوتيوب وتبدا بالربح من خلاله عن طريق برنامج جوجل ادسنس الاعلاني لتقاسم الارباح. ويوتيوب فتح ايضا افاق تسويقيه كبيره لكل واحد عنده شي سلعه او خدمه وكيسعى للتسويق ديالها بطريقه ابتكاريه وجذابه. وفي الحقيقه ما كاينش شي كيان تسويقي او شي شركه يمكن لها تجاه اليوتيوب كمسار تسويقي. كاينه واحد المقوله كتقول الصوره تعبر عن 1000 كلمه، فما بالك بفيديو اللي كيتكون من عدد كبير من الصور والكلمات. اللي خاصنا نعرفوا ايضا ان يوتيوب ما كيقتصرش فقط على كونه انه كيحتوي على فيديوهات ترفيهيه او مسليه كما كيظن الكثير من الناس، ولكن كيحتوي على فيديوهات في كل اهتمامات الانسانيه تقريبا. باش تكون عندك واحد الصوره واضحه على مدى الضخامه ديال يوتيوب وتنوع حجم الامكانيات الربحيه اللي يمكن لك الحصول عليها من خلاله، خلينا نذكروا بعض الإحصائيات. كاين تقريبا 2 مليار مستخدم كيستخدموا يوتيوب بشكل شهري. يوتيوب متاح ب 80 لغة مختلفة، أي أن أغلب المستخدمين ديال الإنترنت يمكن لهم استخدام يوتيوب بلغتهم الأصلية. كل يوم كيشاهد الناس أكثر من مليار ساعة على يوتيوب، ومليارات المشاهدات للفيديوهات كيتم تحقيقها كل يوم. أكثر من 70% من مستخدمي يوتيوب كيستخدموه من الهاتف الذكي. عدد القنوات اللي كتربح 6 الأرقام سنويا، أي فوق 100,000 دولار، كيتزاد بنسبة 40% كل سنة. عدد القنوات يوتيوب اللي كتربح 5 الأرقام سنويا، أي فوق 10 مليون سنتيم ديالنا، كيتزاد بنسبة 50% كل سنة. عدد القنوات اللي كتمتلك مليون مشترك كيتزاد بنسبة 65% كل سنة. 62% من الشركات أو الأعمال التجارية كتمتلك قنوات يوتيوب خاصة بها لغرض تسويق المنتجات ديالها والخدمات ديالها. عدد الساعات اللي كيتم رفعها على يوتيوب كل دقيقة كيتجاوز 500 ساعة. يوتيوب كيستحوذ تقريبا على 37% من كل زوار الانترنت على مستوى العالم. وباش نفهموا كيفاش كيخدم يوتيوب بصورة واضحة، خاصنا نعرفوا مناش تتكون المنظومة الخاصة به واشنا هي المكونات أو الأركان الرئيسية اللي كيعتمد عليها. واش عرفتي ان كل هذا النجاح وهذه الشهرة اللي كيمتلكها يوتيوب ما كتجيش غير من يوتيوب نفسه، ولكن كاينين شركاء نجاح اللي من غيرهم يوتيوب ما يقدرش وعمره ما يقدر يحقق شي حاجة. بالطبع سر النجاح كيجي من الفكرة، وهذه الفكرة بشكل او باخر كتعود ليوتيوب، ولكن اللي قصدته هنايا ان كاينين واحد الاعمدة اركان كيقوم عليها نجاح اليوتيوب، وهذه الاعمدة مهمة وضرورية لنجاح يوتيوب واستمرار هذا النجاح. وبطبيعة الحال هذه الاعمدة هي اللي كتقوم عليها المنظومة الربحية ديال يوتيوب. يمكن لنا نسميو هذه الاعمدة او الاركان باللاعبين الأساسيين في منظومة يوتيوب. أولا يوتيوب وهو البرنامج أو المنصة اللي كتمتلك هذا النظام واللي كتمثل واحد الحلقات وصل بين المعلنين والمشاهدين ومنشئي المحتوى. هو اللي كيحط القوانين والقواعد اللي كتحكم هذه اللعبة في جميع مراحلها وفي كل جوانبها. ثانيا المشاهدين، وهما الجمهور اللي كيزور يوتيوب من أجل مشاهدة الفيديوهات سواء بغرض المتعة والتسلية أو بغرض التعلم. ثالثا منشئي المحتوى. اليوتيوب ما كينشأش الفيديوهات بنفسه، ولكن كاين اشخاص هم في الاصل كيستخدموا يوتيوب وكيقوموا بعمل فيديوهات وكيرفعوها على يوتيوب. كاين منهم اللي كيقوم بهذا الشيء بغرض الترفيه، ومنهم بغرض الربح او لاغراض تسويقيه خاصه به.
المعلنين. كاين واحد القاعدة ذهبية كتقول: يذهب التسويق حيثما يتواجد العميل المستهدف. وعلى حسب الإحصائيات اللي ذكرنا قبيلة، فإن يوتيوب واحد من أضخم وأنجح القنوات التسويقية بالنسبة للمعلنين. أجي نشوفوا أشنو كيوقع في كواليس المنظومة الربحية ليوتيوب. يوتيوب كيتيح لأي شخص القيام بنشر فيديوهات، وهذا الشيء بشكل مجاني. كيقوموا الناشرين بنشر فيديوهات ديالهم على اليوتيوب، وهذا يوتيوب بطبيعة الحال عنده واحد الجمهور كبير كيستخدم هذه المنصة باش يشاهد الفيديوهات اللي كاينه فيه. وهذا الجمهور كيجذب المعلنين اللي كيبغيو يديروا الحملات التسويقيه ديالهم في يوتيوب. يوتيوب كيقوم بوضع هذه الاعلانات ديال المعلنين على الفيديوهات، وكيشارك جزء من ارباح الاعلانات مع منشئي المحتوى. هذه غير صوره مبسطه تقريبا لما يحدث في كواليس المنظومه الربحيه ديال يوتيوب. كاين بزاف ديال المسارات اللي يمكن لك من خلالها الاستفاده من يوتيوب ومنظومه ديالو الربحيه. غادي نهضروا دابا على اهم المسارات اللي يمكن لك من خلالها الاستفاده من منظومه يوتيوب الربحيه. العمل كمنشئ محتوى والمشاركه في برنامج شركاء يوتيوب. هذه من اشهر الطرق للاستفاده من منظومه يوتيوب الربحيه، هو انك تصبح منشئ محتوى وتقوم بنشر فيديوهات وتبدا في تحقيق ربح من اليوتيوب. وان شاء الله في هذه السلسله غادي ندير فيديوهات كيفاش تحدد فكره ديال قناه يوتيوب تكون ناجحه، واشنا هي الافكار ديال القنوات يوتيوب اللي كتكون ناجحه، وغادي نهضروا ان شاء الله بالتفصيل على كيفاش تربح من اليوتيوب. الا كانت كتهمك هذه المواضيع اشترك في القناه وضغط على زر الجرس باش ان شاء الله غير نرفع الفيديوهات يوصلك الاعلان ديالها. انك تخدم كفريلانسر لمساعده اصحاب القنوات. كاين بزاف من اصحاب القنوات كيحتاجوا المساعده في بعض الحوايج، لانه كيكون صعيب على صاحب قناه كبيره انه يعتمد على نفسه في كل حاجه. وهنا غنذكروا بعض المهام اللي ربما يحتاج لها اصحاب القنوات ديال يوتيوب: تصميم الفيديوهات او عمل المونتاج لها، تصميم الصور، ترويج للفيديوهات والقنوات، تصوير، كتابة سكريبتات للفيديوهات، إدارة القناة والرد على التعليقات. ولا كانت عندك القدرة أنك تقوم بأحد المهام اللي قلنا دابا، إذن فهذا الشيء كيعني أن عندك واحد البلاصة في هذه المنظومة يوتيوب الربحية، وهذا من خلال أنك تقدم خدمات لأصحاب القنوات بطريقة العمل الحر. ربما كتسول أشنا هو العمل الحر أو الفريلانسين، وكيفاش يمكن لك تلقى هاد اصحاب القنوات اللي محتاجين لهاد الخدمات. غنخلي لك في خانه الوصف رابط ديال الموقع فايفر باش تاخذ واحد الفكره على هاد المساله ديال العمل الحر او الفريلانسين. الاعلان على يوتيوب: الا كانت عندك واحد القناه وصل عندها واحد العدد كبير ديال المشاركين وعدد المشاهدات، كيوليو كيتصلوا بك شركات باش تقدم لهم اشهار للمنتوجات ديالهم والخدمات ديالهم، وبطبيعه الحال كيكون بمقابل مادي. وفي الاخير كنتمنى نكون جاوبت على سؤال كيفاش كيعمل يوتيوب وعلى اي اساس كتقوم المنظومه الربحيه ديالو. كنتمنى ان هذا الفيديو يخليك تبدا تفكر حتى انت انك تنشأ قناه على اليوتيوب، ولا الناس اللي اصلا كانوا كيفكروا يزعمهم انهم يبداو الخطوه الاولى. ولا عجبك الفيديو دير لايك واشترك في القناه. واخيرا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، والسلام عليكم ورحمه الله.